السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم إخواني سوف أقدم لكم طريقة تحميل وتثبيت برنامج الفوتوشوب، النسخة المدفوعة مجانا مع ملف التعريب بحجم 90 ميجا بايت فقط. قبل البدء في ذلك لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلك كل جديد منه. الآن كل ما عليك هو الذهاب إلى الرابط الذي سوف أضعه لك أسفل الفيديو، وسوف يظهر معك بهذا الشكل. ننزل إلى الأسفل. هنا هذا شرح البرنامج مع طريقة تنصيب كتابة لمن لا يريد مشاهدة الفيديو، وهنا رابط تحميل البرنامج. كل ما عليك هو الضغط هنا، ومن ثم النزول إلى الأسفل ونضغط على click here to continue. ننتظر قليلا، بعد ذلك ننزل أسفل وننتظر الثواني. أنا بعد ما تضغط على كيت لينك وسوف يفتح معك الموقع في جيب إشارة. كل ما عليك هو تحميل البرنامج وسوف يظهر معك بهذا الشكل. الآن تابع معي خطوات طريقة فك الضغط وتثبيته. كما رأيتم إخواني قد عمل معنا البرنامج بشكل صحيح. هذا كل شيء، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.